الله يسلمك، اهلا وسهلا. يا ميت اهلا وسهلا. هذا حالي. سلم على الشاب والصب. مرحبا. غيث. هذا غيث، تفضلوا. انا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا فيكم. صباح الخير. صباح النور. على السلامة ان شاء الله كمان. والله الحمد لله. هلا انتم كل يوم هيك بتجتمعوا؟ كل يوم؟ هدول ايه ما عم يتركوني والله بنوم. ايه والله. طمني عن حالك انت، طمني طمني عن حالك. هلا بدك تطمني علي؟ ايه والله. الا كيف تطمني علي؟ وقت حسن بيكون منيح عارفيني تماما انه انا منيحة. اي والله الحمد لله. شفتوا للشباب اللي عم يعملوا تأهيل؟ لك شفت يعني رجعت تمشيك على رجليك. ان شاء الله. لا سيدة ديلا انا شفتها بمنامي. انا شفتك وقتها بال 2008 يمكن جيتي لعنا، مدري بال 2009 وردة الشامية وهاي. ايه نحن طورنا برنامج بناء على اللي عم يسمعوا منكم، فساعدني هلا شو اللي بنقدر نحسنه؟ وين برايك في لسه ثغرات او شغلات هي ما سيئه بس إيه؟ تقدر تكون احسن؟ اعتبرني اختك الثانية. إيه؟ ان شاء الله واعز ان شاء الله. يعني رقم 2 صار. ايه طبعا. 4 اخوات اللي عندنا صرنا 5. ان شاء الله اعز. الله يسلمك. الواحد وقت اللي بيجي هيك هلا جيتك هاي بيسوى مال الدنيا عندي، يعني هاي الواقع، يعني مو هيك. واحد وقت اللي بيشوف انسان مثلا مهتم لهالشيء هو نفسيته بيرتاح، بينسى وجعه، بينسى المه. نحن بنقوى فيكم. سلمي كثير على غيث. الله يسلمك يا رب. مع السلامة، أهلا وسهلا. يلا المرة الجاية إن شاء الله. هلا اتفقنا، نحن اتفقنا. اتفقنا. اجي انطف وردة معكم. ما حنرجع غير لهي الشغلة هاي. إيه طبعا. خلي لك اولادك يا رب، يحمي لك اياهم يا رب. الله يسلمك. يا رب. الله يسلمك.